السلام عليكم خاوتي، toujours أثاث راهي بالخدمة، راهي 6 تاع الصباح ورانا في قالمة عند خونا. خونا كيما درت لكم فيديو في الطريق، كتب ربي وانا عنده في الدار. هاي ال chambre تاعو كاملة مكمولة. كيما شافها مفرشة في القرية عندنا في المحل، جبناها له للدار وانا كملناها ما شاء الله وكلش prêt. وخونا يعطيكم كلمة، نقول لكم في أثاث ثقة. واش قلنا؟ صباح الخير، نقول لكم يعطيكم الصحة، يعني شقيت وجينا في الليل وربي يبارك فيكم وربي يعطيكم صحتكم. بارك الله ربي فيك. يهني الناس كل ان شاء الله يعني. وأثاث ثقة واش رايك فيها؟ ربي يبارك ما شاء الله. كيما شفتها في المحل؟ هي. الحقيقة كيف في هي الدار. ربي ان شاء الله هي. خاوتي toujours أثاث ثقة راهي في الخدمة 24 ساعة 24 ساعة. وخونا كان خدلو في الأولى وجا لعندنا بالفرح والسرور، هو يعاود يقولها لكم ونعاود نقولها لكم. خلينا يا خير. انا يعني الحق كنت في رمضان شفت chambre كيما هيك في الفيسبوك، قدمت الطلبية عبر الفيسبوك، ماشي هي اللي لحقتني ورديتهم وتنقلت يعني لأثاث الثقة. رحت برجليا وشفت بعيني والحمد لله كيما شفتها كيما راهي راكبة قدامكم. وأثاث الثقة كانت في خدمتك. لا الحمد لله. الحمد لله احنا toujours في خدمتكم 24 ساعة 24 ساعة. تابعونا في اليوتيوب في الصفحة دائما تلقاونا عليه، كثروا les j'aime وانا je suis là، انا خرجت ال terrain وانا معكم دار بدار ان شاء الله وسلام. ويا بارك الله فيكم بالبركة. عايشك.